نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد وفيديو جديد ووصفه جديده. اليوم جيت لكم بلو كيك ديزاين او لاير كيك، يعني سبق لي وحطيت معكم بزاف ديال لي كادو ديزاين. هذا درتو سبيسيالمون بور لانيفرسير ديال مون ماري، وحيت هو من لي فان ديال الرجاء قلت علاش لا وعملتها له سوربرايز. الوغ باش نشوفوا المراحل ديال هاد لو كادو هادو تبعوا معايا حتى الاخر. اول حاجه هنا عندي المولي كيك اللي ديجا سبق لي وحضرته معكم، ونخلي لكم الرابط، يعني فيديو الرابط ديال الفيديو في اسفل، في صندوق الوصف. غادي نوريكم غير جوست هنا كيفاش تقطعوا لو كيك ديالكم باش هذوك لي طرونش يجوكم مقادين، وما تحتاجوش كاع تشريو داك المنشار اللي كيقطعوا به لي كيك، ويجوكم لي طرونش مقادين تماما، كيجيو زوينين. حتى ملي كنبغيو نقطعوا لو كيك ديالنا كيجيو زوينين. الوغ كناخذ الكوردون كما شفتوا ومسطره، وكنعبروا الكيك ديالنا كامل وكنقسموه على 3. ومن بعد من كنديروا الكوردون كيف ما شفتوا في لا فيديو، كنديروا الكوردون ديالنا وها هما الكيك ديالنا كيجينا مقاد. يعني كناخذوا موس شويه ماضي وكنقطعوه باش يجيونا لي طرونش مقادين. بالنسبه لهذيك القبه الفوقانيه غادي نقطعوها بنفس الطريقه، غادي نعبروا وغادي نديروا لي كوردون ديالنا حتى هو، وهذوك لي شوت ديال الكيك ما غاديش نضيعوه ولا غنخدموا به الكره من بعد. على هذا الشكل هكا شفتوا عبرت الكوردون نفس العبار اللي درتو في لي طرونش الاخرين، درتو في هاد الطرونش. يعني هنا كان عندي العبار ديال تقريبا واحد 2 سنتيمتر، وكنقطع. ونصيحه للكيك ديالكم اللي ما خدموه لافي، يعني خدموه بليله قبل، بيتوه في الثلاجه او في الكونجيلاتور وخرجوه عاد قطعوه، ما تقطعوش هو سخون اولا تقطعوه في نفس النهار. صافي هادو هما لي طرونش ديالي مقطعين ناضيين، غادي نجمعهم وغنديرهم في الفيلم اليمونطير وغنخليهم على جنب حتى ندوزو باش نحضروا لو كروكون ديالنا. اول حاجه بالنسبه لو كروكون غنحتاجو 50 غرام ديال اللوز ديال كونكاسي اللي محمر واحد شويه، عندي 50 غرام ديال الشوكولا اولي، 50 غرام ديال البراليني او لا نوتيلا، و70 غرام ديال الفيونتين. هنا بالنسبه للنوتيلا ولا البراليني، اللي ما عندكمش نوتيلا وديروا البراليني، او اللي ما عندكمش براليني ممكن دير نوتيلا. دونك هنا غنديروا الفيونتين واللوز وغادي نجمعوه باللوز بالنوتيلا كما قلت لكم، اولا بالبراليني اللي حبيتو واللي عندكم، و50 غرام ديال الشوكولا اولي اللي ذوبتها واحد شويه. صافي هنا غادي نخلط مزيان الخليط ديالي تندمجوا لي العناصر كامله. دوزو باش نديروا المونتاج. هنا ما وريتكم دابا الكيك كيفاش مقطع، ها هو لو كروكون عندي واجد، عندي لا كريم او بور ديجا مصايبه، وغنخلي لكم الوصفه في اسفل الفيديو ودرتها في البوش. وبالنسبه للسيرو هنايا درت نص كاس ديال السكر مع كاس ديال الماء، وصافي وغليتهم واحد شويه مع واحد شويه ديال الحامض، وصافي واحد راس معلقه صغيره ديال الفاني، وصافي وجد لي السيرو. بالنسبه هنايا بالنسبه للمونتاج، هنا عندي واحد لو ساركل وحطيته ودرت عليه داك لو فيلم اللي كندير ديال الحلويات، وصافي وغادي ندير اون بوتيت نوازيت ديال لا كريم او بور باش تشد ليا الكيك مع داك الكاريط، داك البابي اللي كنديرو لتحت. صافي هنايا غادي نزير شويه لو ساركل وغادي نبقى نسقي هذاك لو كيك ديالي. نصيحه المولي كيك كيجي شويه ناشف، دونك من الاحسن انكم تسقيوه مزيان. الا درتو لا جينواز عاديه، لا جينواز اللي كدار بالبيض عاديه، ما تسقيوهاش بزاف لانها مع لا كريميتو كتذوب، كتهبط شويه ماشي كتذوب وانما كتهبط. دونك المولي كيك كيكون شويه شويه تقشد راسو لانه تيدار سبيسيالمون لي كيك ديزاين، داكشي علاش هو كيجي شويه ناشف. دونك حاولوا تسقيوه مزيان. صافي هنا غادي ندير اون كوش ديال لا كريم او بور فوق من هذا لو كيك، وحاولوا ديروا اون كوش هكا شويه عمره باش تجي باينه. صافي بالنسبه لو كروكون ديالي اللي حضرت لك اللي درتو، غادي ناخذ النص ديالو هو اللي غادي ندير في لا بارتي الثالثه، يعني في لاكوش الثالثه، والنص الثاني غادي نخليه باش نديرو عاوتاني. صافي غناخدو اون بارتي اخرى ديال الكيك وغنضغط مزيان
غنسقيها عاوتاني بالسيرو. وغادي ندير عاوتاني لا كريم او بور ديالي. صافي غادي نيطالي مزيان هذاك لا كريم. هنا علاش كندير لو ساركل وكندير داك لو فيلم باش كيجيني لا بارتي مقاده وكيجيوني يعني الكاطو كيجيني مقاد، يعني ما كنبقاش يعوج ليا من قنت دونك هذا باش كيساعدني انني انا الكاطو ديالي كيجي نيشان بلا ما كيحتاج نبقى نصدع راسي معاه. دونك صافي هنايا غادي ندير لاكوش الثانيه ديال لو كروكو، وغادي ندير من بعد غادي نسقي لا طرونش الاخرانيه، غادي نسقيها من الداخل وغادي نقلبها. هانتوما شفتوا بانه الكيك هذاك القاع التحتاني هو اللي درتو هو الفوقاني. صافي غادي نغطيها بلا كريم على هذا الشكل هكا وصافي. ومن بعد غادي ندخلها الثلاجه يعني ولا المجمد، عفوا المجمد ماشي الثلاجه، غتدخلوا المجمد مده ديال واحد نص ساعه ديال المكانه. الا كنتو غتحطوها غير في الثلاجه ديروها تقريبا واحد الساعه، واحد الساعه د المكانه هكا. هنا من بعد ما خرجتها من المجمد غادي نحيد هذاك لو ساكل على هذا الشكل هكا وصافي. وغادي نزول هذاك الفيلم. شتي هانتوما كيجيوني طبقات مقادين ما كنبقاش نصدع راسي. ومن بعد غناخذ لا كريم او بور وغادي نبقى نفيني بهذا الشكل هكا. غادي نديرو لاكوش الاولى اللي غادي نحاولوا نغطيو بها الجوانب مزيان. ديروا في بالكم بانه ملي كتبدا تغطي في الاول راه كيبدا يتحيد، دونك من الاحسن ديروا اون كوش مزيانه وتدخلوه المجمد. انا دخلته هنا المجمد واحد شويه جمد ليا ومن بعد خرجته باش ندير اون دوزيام كوش. هنا عندكم شويه ديال الخدمه بانه كتدخلوها المجمد وكتعاود تخرجوه وتدخلوها المجمد، لان ضروري دوك الطبق دوك لي كوش ضروري باش كيتشدوا ضروري خصك تدخلوها المجمد باش تشد راسها. صافي هنا كنبدا نفينيها بهذا الشكل هكا. واليوم هاد المره هذه درت لو غاتو سون باتا سكر، يعني ما درتش لا باتا سكر وصافي. وها كملت لا فينيسيون ديالي. هانتوما شفتوا كيجيو الحواف ديالو مقادين، وهادو هما الكويرات اللي قلت لكم عليهم. وصافي غناخذ هنا لا كريم او بور عندي واحد شويه غادي نلونها بالخضر وغادي نبقى ندير هكا نقيطات باش نزوق الجناب. وانتم تشوفوا خليكم معايا حتى الاخر. غندوزو هنايا باش نوجدو الحروف اللي درنا. انا هاد الحروف هادو كنت خديتهم سوغ انترنت، لي امبريمي في ورقات ومن بعد خديتو درتو في هاد البلاستيك هكا وبديت كنطراسي بالشوكولاته البيضاء باش عطاني هاد الحروف. فيكو اللي ما كيكونش عنده لي زومبورتو بيس هكا تنديرو هاد الطريقه هادي. كتامبريمي لي لتر اللي انت باغيهم اولا لي شيفر اللي انت باغيهم وكتبقاي تراسيهم بالشوكولاته على هذا الشكل هكا. ومن بعد لونتهم. هاد البونوم هذا عاوتاني حتى هو هاد الكويري هذا حتى هو جلي زامبريمي. ومن بعد خديت الشوكولاته السوداء بقيت كنطراسي بها حتى عطاني هذاك الموديل. خديت هنايا لا كريم او بور اللي في الخضر اللي بقات ليا ودرت ميكا عاديه درت فيها ثقوب كيف ما شفتوا. ومن بعد بقيت كتخرج ليا هنايا. كاينين هذوك لي بول دوك لي دوي اللي كيكونوا متقبين كيخرجوا هكا الربيع، مي سينو راه هذه طريقه سهله باش تخدموها. الوغ بالنسبه للكرات انا صراحه كانت تقطع ليا لا فيديو ما شفتوش حاب لي كيتصور ليا باش نوريكم كيفاش ديروا الكرات، مي ما مالوغوزمون تقطع ليا ما لقيتش كيفاش نديروا لكم. مي لا ماشي مشكل ان شاء الله لا بروشين فوا نوريكم كيفاش ديروا لي. الوغ صافي هنايا من بعد ما زينت وحطيت الكرات غادي ناخذ باتا سكر بلون يعني بيضه
وهنا غادي نخدم، غادي ندير داك لو شال اللي كيدار في الشال ديال الكره، وانتم الزين كيبقى على حسب شنو بغيتو نتوما. وها هو الشال ديالنا واجد. هنشوفوا كي غادي نوضعو. هنا خديت واحد شويه ديال لاكريم باسكو مبقات لياش الخضره، وبديت كناخد شويه من داك الربيع وبديت كنزوق به الجناب. صافي هنا غادي نوضعو على الكره وغادي نغطي به الجوانب، وغادي تشوفوه غادي يجيب على هذا الشكل هكا. يعني نتوما كتبتكروا كديروا داكشي اللي بغيتو، شوفوا نتوما يعني على حسب الذوق ديالكم والابتكارات ديالكم. وهذا هو الشكل ديالها. من بعد غادي تشوفوا بانني انا جيت زينتهم بداك اللوغو ديال الراجا، هذوك لي زامبريمي حتى هما، وقطعتهم هي اوراق عاديين وجلي كولي بالماء، حطيت فيه واحد شويه ديال الماء وجلي كولي في لاباط السكر. وخديت هنايا هادي عاوتاني لوغو كبير، ولكن هاد المره لصقته في لاباط السكر كبيره، لاباط السكر هكا، وقطعته على حسب لا فورم باش يقدر يلصق ليا ديريكتومون في لاكريم كيف ما كتشوف. وهذا هو الشكل ديال الكاطو ديالنا، كيجي بهاد الطريق يعني بهاد الشكل هكا. سيتي سوربريز بالنسبه لموماري وعجبته بزاف وفرحتو بها. كنتمنى نتوما تفرحوا بها، يعني الازواج ديالكم ولا وليداتكم والناس اللي عزازين عليكم. كنتمنى هاد لا فيديو هادي يكون نال الاستحسان ديالكم. ما تنساوش الا كنتو اول مره تشاهدوا القناه ديالي ما تنساوش تابوناو معايا في لاشين، ضغطوا الزر الاحمر باش يوصلكم جديد القناه، وما تبخلوش عليا بلي كومونتير وبلي لايك. يلا نشوفكم على خير الى وصفه قادمه ان شاء الله. بسلام عليكم.